السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد فيديو رقم 30. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا quelques produits à base de pâte à choux. Donc il est mot de base غنصاوبوا الباتا شو وان شاء الله غادي في لافان ديال لا فيديو غادي نشوفوا اللي مهمين. غادي نشوفوا ان شاء الله لي شو كروكون او لي شو كراميل. نقدروا نصاوبوا كيلكو بريباراسيون بحال نشوفوا الدريساج ديال لي زيكلير او لي باري بريست. دونك ليسونسيال كيف ما قلنا نعاودوا نذكروا ليسونسيال كيف ما قلنا هو لا باتا شو. نشوفوا لا روسيت عندنا 250 غرام ديال الحليب، نقدروا نستعملوا 250 غرام ديال الماء او نقدروا نخلطوهم موتي موتي. غادي نحتاجوا كذلك 6 ديال البيضات. دونك البيض على حسب نسبه الامتصاص ديال لا فارين، واش لا فارين دو كاليتي ولا لا. دونك غادي نقدروا نحتاجوا 5، نقدروا نحتاجوا 6، نقدروا نحتاجوا حتى اكثر، يعني لوطو ما بين 5 و 7 ديال البيضات. بالنسبه للزبده نحتاجوا 100 غرام، الدقيق 200 غرام، 10 غرام ديال الملحه و20 غرام ديال السكر سمول. دونك لا باتا شو كيف ما كتعرفوا كتحتاج دو كويسون. لا بروميير كويسون كنديروها في لو فورنو، لا دوزيام كويسون كنديروها في لو فور. دونك غادي نشوفوا مجموعه لا بروميير كويسون. دونك اول حاجه غادي نديروا الملحه ديالنا مع السكر سمول مع الزبده، فوالا. دونك نديرهم ا ليبوليسيون. دونك تنخليهم فوق البوطه بيان سور حتى كتذوب لينا الزبده. دونك تتولي لنا اون سول ماس. ابري كنزيدوا لا فارين اون سول كوب، يعني في دقه واحده، وتنحركوا لاباط ديالنا ديك هذيك لا فارين يعني تمص لينا البورسونتاج ديال ليكيد تقريبا كله. دونك كاين 3 ديال العلامات باش كنكونتروليو لا بروميير كويسون ديال لا باتا شو، وهو لا باط كتكون اون سول بول دونك وما كتلصق ليناش في الجناب ديال لا كاسرول. العلامه الثالثه انها كدير واحد فورماسيون ديال واحد لاكروت في القاع ديال لا كاسرول. دونك خليكم معايا حتى تذوب لينا الزبده ونرجعوا نشوفوا كيفاش غادي ندخلوا ليها لا فارين. دونك فوالا لاباراي ديالنا كيف ما كتشوفوا ولات متجانسه، الزبده دابت. دونك غادي نحاولوا ندخلوا ليها الدقيق. دونك كيف ما قلنا الدقيق كنزيدوه دونك بدقه واحده، وتنحاولوا دونك نخدموا لاباري ديالنا بيان سور فوق البوطه. فوالا دونك الخليط كيف ما كتشوف معنا ولنا يسول بول. دونك كيف ما كتشوفوا ما كيلصق ليناش في لا كاسرول، فوالا. دونك واخا كنكرازيوه ولا فورماسيون ديال لا كروت. دونك القشره اللي دوينا عليها هي هذه كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك كاين واحد القشره خفيفه. دونك هذه هي العلامه الثالثه باش كنعرفوا لا بروميير كويسون ديالنا ها هي واجده، فوالا. دونك كيف ما قلنا لا بروميير كويسون ديالنا وجدات. غادي نديبراسيوها في اون باسين، نخليوها واحد شويه تربوزا ونوجدوا البيض ديالنا. دونك خليكم فوالا. دونك ديبراسينا لاباط ديالنا باتور. دونك البيض هرسناه دونك باش نحافظوا على الكوتي ديجين. بالنسبه لي زو كنيفيتيو اننا نلوحوا البيض كله في دقه واحده. دونك تنلوحوا بيضه بيضه اولا جوج بجوج. دونك حتى كتغبر لنا لا بروميير اباراي اولا البيض كيتخلط ليا مزيان مع لاباراي ديالي اللي كنقصد بها لا باتا شو في لا بروميير كويسون اللي تنعطيوها لابيلاسيون ديال باناد. دونك تنخليوها حتى كتخلط لينا مزيان، عاد كندخلوا ليها لا دوزيام بارتي. دونك خليكم معنا لان المساله كتاخذ واحد شويه ديال الوقت. دونك باش نخدموا البيض مع لاباط ديالنا. دونك خليكم معنا بما تجمعنا لاباط ولا تخلط لنا مع جوج ديال البيضات اللي حنا. دونك ونرجعوا نشوفوا البقيه ديال لي زو اللي غادي نزيدو ان شاء الله. دونك نزيدو لا تروازيام.
دونك باش كنكونتروليو يعني لاباط ديال لاباطاشو واش واجده ولا لا، باش نعرفوا شحال ديال البيض غادي نزيدوا ليها. دونك كنكونتروليوها بلو بيك اولا لو غيبون، يعني هذاك لابالي اولا لو فوي اللي تنخلطوا به. دونك خصو يعطينا هذاك المنقار. دونك انا اليوم كيف ما كتشوفوا خدمت بلابالي، نقدروا نستعملوا الفوي. فوالا نزيدوا البيضه الرابعه. كيف ما كتعرفوا لاباطاشو نقدروا نصاوبوا بها لي شو، لي زيكلير، لي سين، نقدروا نصاوبوا لي باري بريست، لا سانت اونوري. نقدروا كذلك نخرجوا دي بريباراسيون يعني باز ديال لاباطاشو صالي، يعني كتكون مالحه. دونك البيضه الخامسه. دونك كونتروليو لاباط ديالنا. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا يعني خدمنا خمسه ديال البيضات. دونك لو بيك هو هذا. لاباطاشو ديالنا لاباطاشو ديالنا هي واجده. دونك غادي نديبراسيوها دون اون باسين، نوجدوا لي بلاك ونوجدوا لي بوش ديالنا. خليكم معنا ورجعوا نشوفوا كيفاش ممكن ندريسيو لي شو اولا لي زيكلير اولا لا باري بريست ديالنا. فوالا دونك لاباط ديالنا واجده، درناها في البوش. دونك ندوزو مرحله ديال الدريساج اللي كنسميوها كوشي، كنقولوا كوشي لاباط. دونك ندريسيو لي شو ديالنا، نقدروا نديروا لي زيكلير، نقدروا كذلك كنديروا لا سانت اونوري، اولا نقدروا نصوبوا لا باري بريست كيف ما قلنا. دونك غادي نمشيو بهذه الطريقه هذه. من بعد غادي ندهنوهم بالبيض بيان سور، ندوزوهم مباشره لا كويسون تقريبا واحد 15 دقيقه 190 درجه الحراره. دونك خليكم معنا. دونك بما طيبنا لاباطاشو ديالنا ندوزو نصاوبوا لا كريم باديسير اللي غادي نعمروا بها لي شو ديالنا، ومن بعد غادي نشوفوا مجموعين كيفاش نحصلوا على واحد الكراميل باش في الاخر ريزولتا فينال نحصلوا على شو اولا لي شو بالكراميل. دونك لا كريم باديسير نحتاجوا السيترو ديال الحليب، 100 غرام ديال السكر سمول مع 50 غرام حتى 60 غرام ديال لا بودره كريم باديسير مع جوج ديال البيضات. دونك كيف ما ديجا شفنا كريم باديسير ا ليبيليسيون. دونك هنايا غادي نخلطوا لاباري ديالنا بيان سور مع لا بودره كريم سكر سمول اللي ديجا مخلطناهم. منين كيفيض لينا الحليب اولا كيوصل ليبيسيون يعني غير يسخن واحد شويه، كنحاولوا نزيدوا واحد تقريبا ان كار ديال لاباراي على لاباراي ديال البيض سي بوغ يطوندغ لاباراي ديالنا، وباش يعني لا تمبيراتور ديال البيض ادابطانا مع لا تمبيراتور ديال الحليب باش ما نطيحوش في لا كواغيلاسيون ديال لي زو. دونك نزيدو واحد الثلث تقريبا ديال لاباراي. فوالا دونك نرجعو كلشي لا كاسرول ونخلطو جوسكا لا كونسيستونس، دونك 2 à 3 minutes.
بيان سور لا فيها كتكون مهيله. دونك خليكم معنا. لا كريم ديالنا كنخليوها كتحرك 2 حتى 3 ديال الدقائق جوسكا لا كونسيستونس، دونك حتى كتعقل لنا لا كريم. دونك خليكم معنا بما جوجنا لا كريم باسيغ ونرجعوا نشوفوا بقيه ديال لا روسيت ان شاء الله. فوالا دونك لا كريم باسيغ ديالنا ها هي واجده. دونك كيف ما كتشوفوا دونك كريم باسيغ ديالنا وجدات. نديباراسيوها مباشره في باسين، نخليوها تبرد، وبيان سور لي شو ديالنا حتى ما يبردوا عاد ندوزو مباشره نعمروها، ومن بعد غادي نديروا لهم الكراميل. دونك خليكم معنا. فوالا دونك من بعد ما طيبنا لي شو ديالنا وجدنا لا كريم باسيغ. دونك دابا ندوزو نبريباريو الكراميل. الكراميل نحتاجو فيه السكر، درنا 200 غرام ديال السكر، درنا 50 غرام ديال الجلوكوز، غنصاوبو كراميل سيك. دونك غنديرو السكر ديالنا فوق البوطه. دونك لي شو ديالنا هما هادو كيف ما كتشوفوا ماشي دات فيهم شويه ديال الطيب وانما محمرين واحد شويه دو بلوس. دونك غادي ندوزو نوجدوهم. دونك اول حاجه غادي نحاولوا نبيكيو لي شو ديالنا دونك من لا باز ديالهم القاعده ديالهم باش نعمروهم بلا كريم باسيغ. دونك لي شو كراميل او نقدروا نديروا بهم لي كروكون بوش. فوالا من بعد ما كان نساليو لي شو ديالنا دونك غادي ندوزو مباشره رومبليساج ديالهم. دونك غادي نعمروهم بواحد لا كريم باسيغ. نقدروا نديروا كذلك كريم موسلين، نقدروا نديروا كريم باسيغ براليني، دونك كافي على حسب شنو بغينا. دونك ندوزو نشوفوا الكراميل ديالنا. دونك خليكم معنا بما وجدنا الكراميل ديالنا ونرجعوا نشوفوا الشكل النهائي ديال لي شو كراميل اللي قدمنا لكم اليوم. فوالا دونك دابا نشوفوا الطريقه كيفاش نعمروا دونك لي شو ديالنا كيف ما كتشوفوا في هذا الشكل هذا. دونك تنحاول نبيكي لي شو ديالنا من التحت، كنحاول ما امكن انني ندور البوش ديالي مزيان باش نعمر كاع لي كوتي اون اتوندون الكراميل يوجد بيان سور. فوالا دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه هذه. دونك خليكم معنا ونطوندو وجدنا الكراميل ديالنا ونشوفوا جميع كيفاش نحصلوا على لي شو وكراميل. فوالا دونك فوالا كيف ما كتشوف معنا الكراميل ديالنا بريسك وجد. لي شو عمرناهم ديجا بلا كريم ديالنا. دونك باش نيفيتيو هاد الحبيبات اللي هنا دو بريفيرونس السكر ديالنا ما نحركوش. فوالا دونك غادي نطرومبيو لي شو ديالنا في الكراميل. بيان سور ردوا البال اليدين ديالنا. نقدروا نخرجوا دونك لي شو كراميل، نقدروا نعطيهم واحد الجماليه ديال لي نوا كيف ما كتشوفوا، يعني واحد الكروكون كيجي رائع ما بين الكراميل و لي نوا. دونك غادي نمشيو بهذه الطريقه هذه حتى كنسالو لي شو ديالنا كلهم. ردوا البال اليدين ديالنا لان درجه الحراره ديال الكراميل كتجاوز 170 درجه.
فوالا. دونك في هذه الحاله هذه كنعاودوا نرجعوا نشوفوا لا بروميير بيس. الا كان الكراميل كيف ما كتشوفوا باين مزيان ما كاينش، دونك محل الكراميل الزجاجي نقدروا نعاودوا دوزيام كوش فوالا وتنحطوهم. دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه هذه. خليكم معنا نشوفوا يعني التقديم والشكل النهائي ديال لي شو كراميل ديالنا. فوالا كيف ما كتشوفوا دونك البرودوي فينال ديالنا اليوم ديال لاباطاشو هو هذا. كيف ما كتشوفوا هنايا دونك صوبنا ثلاثه ديال الاشكال لي شو كراميل. هادو درنا لهم كراميزهم شويه ديال نوا. هنا درنا الكراميل نوا وعاود ترومبينو في الكراميل دونك باش وصلنا لهذا الشكل هذا نهائي. يعني لي نوا نقدروا نبينوا نقدروا يعني نديروا له التغطيه ديالو بالكراميل. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم اللي طرقنا فيه مجموعه ديال لي برودوي اباز ديال الباطاشو، ولكن حاولنا ركزنا اكثر على لي شو كراميل. في الاول ديال الفيديو اللي تبعتوا معنا دونك غادي تلقاو درنا اكزومبل ديال لي زيكلير وديال هضرنا على باري بريست على سانت اونوري. دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.